كوكو لي زامي. بون انا وجدت ليكزارسيس اللي قلت لكم عليه غادي نديرو. اول حاجه غديرو هي ديرو بوز وغادي تنقلوا عندكم هاد لو تكست في ان دوكيومون وورد. ابري غادي دوزو لي كيستيون، ها هما هادو، غادي تقراو كيستيون بار كيستيون وتجاوبوا. النصيحه اللي غادي نقول لكم هي انه الوورد الا بغيتي تضبطو ضروري خاص لا براتيك، يعني خاص تطبيق، خاص تخدم بزاف لي زيكزارسيس باش تقد تضبطو. غادي نحاول انني نبقى نحط دي زيكزارسيس في هاد لو تيم، وان شاء الله غادي نصححها وما غادي يكون غير الخير. المهم هو تتبعوا طريقه وتحاولوا تخدموا بزاف ديال لي زيكزارسيس. غادي ندوزو لا بروميير كيستيون، هي تابي لو تكست. بون غادي راكم نقلتوا لو تكست عندكم. ندوزو لا كيستيون نيميرو 2. enregistrer le fichier sous le nom exercice 1. كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل، اول حاجه تنديرو هي اننا تنونجستريو لو فيشي ديالنا. قلت لكم كان انجستريوه بجوج طرق، يا اما تنبركو على هاد لا بوتيت ديسكيت، يا اما تنبركو على كنترول اس. نبرك هنا في لا كيستيون قلت لكم enregistrer le fichier sous le nom exercice 1، يعني فرضت عليكم السميه اللي غادي تونجستريو بها. غادي تكتبوا لي في لو نون دو فيشي exercice 1 وغادي تونجستريو. La troisième question. Appliquer la mise en forme demandée sur le titre Police Comics sans MS taille 16. حنا عرفنا وشرحت لكم شنو هما لا بوليس وشنو كاين هنايا. دونك هما قالوا لنا غنمشيو لو تيتر وغنديروا لا بوليس كوميك سان ام اس، يعني غنبدلوا الكتابه اللي عندنا بهاد الكتابه هذه وغنديروا في لاطاي 16. غادي نطلعوا ها هو دا لو تيتر ديالنا. انا راني درتو ايزولي على لو تكست باش يبان. غادي نسيليكسيونيو كي قلت لكم ضروري نسيليكسيونيو، الا ما سيليكسيونيناش راه بحال ما درنا والو. غنجي لهنا وغادي نكتب كوميك سان ام اس، راه هو كيكملها لي، ها هي دي كوميك سان ام اس. صافي تنبرك عليها، هانتوما كتشوفوا الكتابه تبدلات، و تنمشي لاطاي امبوز عليا، يعني فرض عليا ندير 16. غادي ندير 16. سي بون. هذا السؤال الثالث. غنمشيو لا كاتريام كيستيون. centrez le titre et soulignez-le en soulignement épais ou la couleur en rouge. Très bien. دابا حنا قلنا غنسونطريو لو تيتر، وريتكم بلي هنا كاين عندنا اليني ا غوش، هنا اليني ا دروات، وهذه سونطري. غادي نبركو عليها وغادي نسولينيو لو تكست، ها هي دي سولينيي، ولكن هما ما قالوا لنا سطروا عليه بسطر واحد، قالوا لك سولينيومون ايبي. دونك غادي نبركو هنا وغادي نقلبوا على سولينيومون ايبي. كما قلت لكم اي حاجه ما لقيتوهاش ولا ما عرفتوهاش غير حطوا الكورسور عليها، راها تتكتب تتقراو سميتها. ها هو سولينيومون ايبي، غنسيليكسيونيوه وفرضوا علينا لا كولور ان روج. سي بون. هذا بالنسبه لا كاتريام كيستيون. دابا بالنسبه لا سانكيام كيستيون قالك surligner le mot catastrophe en vert. هنا خاصنا نلقاو لو مو كاتاستروف. باش نقلب انا على لو مو كاتاستروف، واخا هاد الباراغراف صغيره راه مفيا اللي يقراها كامله ويقلب على كاتاستروف. شرحت لكم ديجا في الفيديو اللي قبل اننا الا ما بغيناش نقلبوا ما بغيناش نضيعوا الوقت كنبركوا على ريشيرش و تنغوشيرشيو هكا، كنكتبوا في هاد لا باغ دو ريشيرش غادي نكتبوا كاتاستروف
سي بون. ها هو دا غادي يعطينا جوج، وحده كاينه في لا كيسيون حنا ما غاديش نخدموا بها، وهذه اللي في لو تكست. سي بون. غادي نجي وغادي نسيليكسيونيها. قالك سورليني لو مو كاتاستروف ان فير. سورلينياج راني شرحت لكم شنو هو في الفيديو، هو الفلوريسون. بحال في الدفتر ملي كنبغيو نباغيو ان مو بالفلوريسون هو سورلينياج في الوورد. ها هي سورلينيي couleur de surlignage du texte. قالوا لنا لا couleur vert. بون نشوفوا هذه vert brillant ماشي vert. دونك هذه هي لا couleur vert. La question numéro 6. قالك justifier le premier et le deuxième paragraphe. Justifier le premier et le deuxième paragraphe. في الفيديو اللي قبل كون قلت لكم باللي بالنسبه لا ميزون باج ملي كنبغيو نامبريميو شي ورقه خاص الكتابه تكون جوستيفي باش كتجي مقاده ماشي شي داخل شي خارج. هو قال لنا لو بروميير اي لو دوزيام باراغراف غادي نجوستيفيو. هاهي دي جوستيفي راه ديجا شرحتها لكم في الفيديو اللي قبل. قال لك غير جوستيفي، ما قالنا لا اون با لا او ميليو لا اون او، دونك كنبركو على جوستيفي. Très bien. غادي نمشيو la question numéro 7. Mettez le quatrième paragraphe en majuscule. هذا هو le quatrième paragraphe. قالك نديروه بلا ماجيسكول، ما غاديش نعاودو نمحيوه كامل ونكتبوه بماجيسكول، لا غادي نسيليكسيونيو لو تكست ديالنا، غادي نسيليكسيون باردون الباراغراف ديالنا، وغنجيو ليكون ديال مينيسكول ماجيسكول وغنديرو ماجيسكول. ها هو هذا ولا ها هي الباراغراف ولات ماجيسكول. غنمشيو لا كيسيون نيميرو 8. changer la couleur du troisième paragraphe en or accentuation 4 plus sombre 25. منين تقراو هاد لي كيسيون بحال هكا في لي زيكزارسيس ولا في الامتحانات ولا بوز امبورط فينا تقراوهم ما تخلعوش، راه ديك لا كولور اللي عطاوكم ماشي ما كايناش، راها كاينه. انا غنوريكم كي ديروا تخدموا. غادي نمشيو للتروازيام باراغراف، غنمشيو ها هي دي غنسيليكسيونيو، ديما سيليكسيونيو هذه هي اهم حاجه. غنجيو للبلاصه ديال كولور دو بوليس باش نبدلو لا كولور ديال هذا الباراغراف، نبركو هنا. قلت لكم ديما ملي ما تعرفوش الحاجه حطوا الكورسور في لي كولور، هو غادي يعطيكم سميه. باغ اكزومبل غادي نمشي لهنا غنلقاه اورانج اكسنتواسيون دو، لا ماشي هو اللي عليه كنقلب، انا كنقلب على اور. غنجي لهنا غادي نلقى اور، على هذا كنقلب، ولكن هما قالوا لك ماشي بلو كلير 60%، لا قالوا لك بلو سامبر 25%. صافي انا غير كنعلمك كي دير، وخا تقرا شي حاجه ما تتعرفهاش ولا ما فهمتيهاش ما تخلع ما تدهش ما والو، حط غير الكورسور ديالك، سير ليكون اللي خاصك تبرك فيها وحط الكورسور ديالك وهما راهم تيكتبوا لك كاع داكشي اللي خاصك. لا كيسيون نيميرو 9 قال لك سيدي dans le premier paragraphe barrer le mot fi. غادي نطلعوا premier paragraphe ديالنا ها هي دي لو مو في ها هو دا، وكا وما بالكمش كي ديما ريشيرش اكتبوا وغادي يخرج لكم. غادي نسيليكسيوني لو مو في، ها هي دي باغي لو مو. صافي غادي نمشي لا كيسيون نيميرو 10. قال لك appliquer un espace de 1,5 sur les phrases du quatrième paragraphe. Appliquer un espace de 1,5 sur les phrases du quatrième paragraphe. Si jamais ما فهمتوش
ما فهمتوش المعنى ديال الكلمه ولا ما فيهاش عيب انكم تقلبوا عليها سوغ انترنت ولا ديروا لها لا ترادكسيون ديالها باش تقدروا تخدموا. ابري زعما مورا ما غنسالي هادشي ديال الوورد ان شاء الله غنحاول ندير معاكم فوكابولار فرونسي ولا ان تروك باغي باش تاميليوريو لو نيفو ديالكم سي جامي ما تتفهموش لي مو اون فرونسي. بون غادي نرجعوا revenons à nos mots غادي نرجعوا الكاتريام باراغراف. غادي نديروا ان اسباس دو 1.5 ما بين لي فراز ديالها. ها لي فراز غنسيليكسيوني باراغراف كلها. ها منين كندير لانترلين اي اسباسمون دو باراغراف غنبرك وغادي نختار 1.5. انا جاوبت على لا كيسيون نيميرو 10. غنمشي لا كيسيون نيميرو 11. ajouter des bordures extérieures sur le titre. غنرجعوا لو تيتر وغنسيليكسيونيوه وغنقلبوا على بوردور. بون ها هي دي لاكاز ديال بوردور غادي نبركو عليها وقال لك بوردور اكستيريور. ها هي دي بوردور اكستيريور نبركو عليها كوم صا انا درت لي بوردور اكستيريور لو تيتر ديالي. لا كيسيون numéro 12. Créer une liste à puces pour les paragraphes. Créer une liste à puces pour les paragraphes. Donc, هنا قالوا لنا لي باراغراف كاملين يعني لي باراغراف بربعه بيهم غنسيليكسيونيهم كاملين وغادي نمشي لي بوس هما هادو. ديما فاش ما تعرفوش شي حاجه تقراو بحال دابا ديما في لا كيسيون قلبوا على لو مو كلي. بحال دابا قالوا لكم بوس قالوا لكم بوردور راه هذاك هو لو مو كلي. جيو بالكورسور ديالكم د لا سوري وحطوا غادي تبان لكم هنايا بوس بوردور يعني غادي تلقاو داكشي اللي كتقلبوا عليه. وفاش الا قالوا لكم مثلا بحال قبيله بوردور اكستيريور راه كيكونوا مكتوبين. دابا هنا قالوا لنا غير لي بوس ما حدوناش انا نوع لي بوس دونك غادي نبرك غير في بوس. وها هو هذا انا جاوبت على لا كيسيون نيميرو 12. غادي نمشي لا كيسيون نيميرو 13. mettez le titre en style. mettez le titre en style titre 1. غير كنسمع ستيل كنرجع لهادو. et la première phrase du premier paragraphe en style titre 2. c'est bon باينين. غادي نرجع لو تيتر ديالي. je vais le mettre en titre 1 وغادي نجي لا première phrase ديال هاد الباراغراف وغادي نديرها en titre 2. après la question numéro 14. rechercher du texte le mot village. قال قلب لنا في لو تكست على لو مو فيلاج كيما قبيله. غادي نمشيو للريشيرش غير تسمعوا ريشيرشي اجيو لهنا. غادي نجيو وغادي نديرو باج وغادي نديرو فيلاج. سي بون وبهكا غادي نلقاو كاع لي مو فيلاج اللي عندنا في لو تكست. عندنا 3 mots. c'est bien. غادي نمشيو لا 15e question. remplacer le mot village par le mot ville dans tout le texte. حنا عندنا 3 ديال لي مو فيلاج ما غاديش نبقاو نسيليكسيونيو ونموديفيو ونكتبو فيل غنضيعو غير الوقت. كما شرحت في الفيديو اللي قبل غادي نجيو لهنا وغنبركو غومبلاسي. غنكتبو مو فيلاج هنا هي ديجا مكتوبه لحقاش درت عليها لا ريشيرش وغنديرو غومبلاسي بار فيل. remplacer tout. Nous avons effectué 3 remplacements. Ok, très bien. et on ferme. احنا الا جينا لهنا غادي نلقاو فيل 2
فيل دو، سطر عليها لحقاش المو تلاصق مع دو. وبالنسبه لهاد السطر زرق دابا نشرح لكم من بعد علاش. هنا ملي كيكون شي فوت دورتوغراف، ودابا نوريكم كيديروا تصحوا لي فوت دورتوغراف من واحد لونغلي هنايا الا كان عندكم التكست كبير. سينو الا كان عندكم غير ان بتي مو كتبركوا بلو بوطون دروا ديال لا سوري وها هو دا كيصححها لكم. غادي ندوزو لا كيستيون نيميرو 16 اي لا ديرنيير كيستيون. مي قبل ما نجاوب عليها بغيت غير نقول لكم واحد الحويجه صغيره. في الفيديو اللي قبل فاش كنت كنشرح على ود لي زانديس قلت لكم هادو كنحتاجوهم غير في الكتابات الرياضيه، ونسيت باللي في الفرنسي عندنا بروميير دوزيام تروازيام. هانتوما كيما كتشوفوا هنايا فاش غادي نسيليكسيوني هاد كاتريام، ها هي دي شتيوا، ها هي دي هنايا غادي تبان. بون الا حيدتها غادي تبان لي كاتريام هكا كبيره. سي بون، هذه هي الحاجه اللي بغيت نقول لكم. بالنسبه لا كيسيون نيميرو 16 قالك سيليكسيوني تو لو تكست puis copiez-le et collez-le en bas de la page. C'est bon. غادي نجيو غادي نسيليكسيونيو لو تكست ديالنا كامل، غادي نكوبيوه كما فايت لي شرحت لكم. كوبيوه يا اما كنبركو بالبوطون دروا د لا سوري ونختاروا كوبي، يا اما تنكوبيوه من هنا، يا اما تنبركو على كونترول سي. ابري غادي نجيو لهنا وغنكوليوه عاوتاني، يا اما تنبركو على البوطون دروا د لا سوري وتنجيو لوبسيون د كولاج وتنعدلو هادي باش كنكونسيرفيو، وكنعدلو هادي باش كنكونسيرفيو لا ميز اون فورم سورس اللي عندنا، يا اما كنجيو لهنا الكولي وتنعدلو لوبسيون د كولاج، يا اما تنبركو على كنترول في. ولهنا غادي نكون ساليت لا فيديو ديالي وساليت الجواب على لي كيسيون. جيسبر تكونوا فهمتوا، وجيسبر لي دار شي غلط يصحوا ويعاود يخدم ليكزارسيس بوركوا با مره وجوج وثلاثه. غادي نحاول ننزل دوطخ زيكزارسيس في لو ميم تيم باش تضبطوا مزيان لونغلي اكاي بلا بوليس بلي ستيل بكل شيء. Et bon, c'est la fin de la vidéo. Je vous souhaite bon courage et à la prochaine. Bye bye.